السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على النوت دو كالكول ديال لي ريا و لا باج دانسوندي. يعني كيفاش غادي يعني فوقاش غادي نستعملوا هاد لي ريا، يعني شنو هما لي زيتابليسمون بحال لي زيتابليسمون ريسيفون بوبليك تنستعملوا فيهم لي ريا، يعني بروتيكسيون دانسوندي ارمي، يعني وبالتالي تنستعملوا الريزو اللي فيه لي ريا. في لي زيتابليسمون ولا لي زيموبل دو غران هوتور، يعني اللي تيديباسيو لينا واحد لا هوتور مثلا 28 متر مثلا، ولا عندهم واحد لو نومبر ديتاج تنستعملوا لي ريا. يعني بغض النظر على ما تنستعملوش الريزو دانسوندي بالنسبه للابيتا، يعني اللي فيهم لابيتا، يعني نسيت تكون عندنا غران هوتور في لابيتا. غالبا تنستعملوا لي ريا بالنسبه لي زيتابليسمون ريسيفون بوبليك و لي زيموبل دو غران هوتور اللي تيديباسيو لينا واحد مثلا واحد 28 متر في لا هوتور مثلا. وغنتكلموا ان شاء الله على لو شوا ديال ديال لي ريا. كاينين دي ريا لي ديامتر نومينال 20، كاين 25، كاين 40، يعني فوقاش غنستعملوا 20، فوقاش غنستعملوا 40، فوقاش غنستعملوا، يعني وعلى حساب لي كونديسيون اللي عندنا ديال البروجي. وبالنسبه له غنتكلموا حتى على لي كونديسيون دومبلاسمون ديال هاد لي ريا، يعني فين غادي تحطوا بالضبط في هاد البروجي. تكلموا عاوتاني على الانتر ديستونس اونتر لي ريا، شنو هما الانتر ديستونس، لا ديستونس اونتر ريا وريا مثلا، ولا لا زون دانفلونس دو شاك ريا، ولا لا زون داكسيون دو شاك ريا. غنحاولوا نتكلموا ان شاء الله على لي ديامتر دو كاناليزاسيون سولون لو نومبر دي ديامتر نومينال ديال لي ريا. وفي الاخر غنحاولوا نتكلموا على لاباج دانسوندي، يعني الديمونسيونمون ديالو بلوتو في الفوليوم ديال لاباج دانسوندي. النقطة يعني الأولى اللي غنحاولوا نتكلموا عليها دابا، اللي غنبداو بها، هي لي زاكتيفيتي كي نيسيسيت دي ريا، يعني بوغ لا بروتيكسيون دانسوندي. أول اكتيفيتي كيف سبق لينا تكلمنا عليها قبيله، هما لي زيموبل دو غران هوتور، يعني اللي تيديباسيو لينا 28 متر في لا هوتور ديال الموبل. ولا كاينين دي زيموبل اللي ار بلس 5 ولكن عندهم السوسول. لو فات ملي تيكون عندك سوسول وعندك ار بلس 5، اون فوا توصل ار بلس 5 وعندك سوسول، غادي نديرو هنا موبلات كما تنقولوا لي زيتابليسمون ريسيفون بوبليك، يعني اللي تيستقبلوا ناس عندهم بحال الادارات العموميه وهذا، وجماعات اللي طالعين مثلا ار بلس 5 وعندهم سوسول غنستعملوا لهم لي ريا. بغض النظر على لي زيموبل دو غران هوتور يوزاج دابيتا. لو شوا ديال لي ديامتر دو ريا، شنو هما لي كريتير؟ اول كونديسيون باش تنختاروا لي ريا، في حاله ما الا ما كانت عندنا نوتيس دو سيكوريتي، في حاله ما الا توصلنا بالنوتيس دو سيكوريتي وبغينا نخدموا واحد البروجي في الريزو دانسوندي ديالو، اوتوماتيكمون غنريسبكتيو لو ديامتر اللي عاطيه لينا لي سابور بومبيي. في حاله ما الا ما عطاوناش نوتيس دو سيكوريتي، في هذه الحاله تنستعملوا لو ديامتر 20، يعني ديامتر نومينال 20، يعني هو اللي تنقولوا 19 سور 16، يعني ديامتر انتيريور ديالو 16 و 19 و pour toutes les activités c'était en avant. bien sûr تنستعملوا كاع لي زاكتيفيتي اللي قلنا سالفا. النقطة الموالية هو لومبلاسمون ديال لي ريا. لي ريا اللي تنستعملوا أول حاجة بعدا في لومبلاسمون تنستعملوهم على الانتيريور ديال الباتيمون. مثلا عندنا واحد سونتر دو فورماسيون ولا عندنا واحد سونتر هوسبيتاليي، ما نستعملوش لي ريا في الريزو اكستيريور. بيان سور غادي يكون ريزو انتيريور في سميتو، وغادي نستعملوه في البلي يعني في جهه لاكسي، يعني جهه لونطري ديال الكونستركسيون الانتيريور، باش لا قدر الله وقع واحد لانسوندي لي سابور بومبيي تيلقاو لاكسي ديال الروبيني دانسوندي ارمي تيلقاو على بورتي ديالهم. و تيكون في حدا لي كاج ديسكاليي، و توجور تنحطوه كما تنقولوا بري، يعني كيف سبق لينا هنا في بروميير كونديسيون تيكونوا بري بوسيبل على يعني في الكوت بري، يعني على الاكستيريور ديال لي لوكو ا بروتيجي. يعني بغينا نبروتيجيو واحد لا سال دو كونفيرونس مثلا، ما غنديروش الريا الانتيريور من في لا سال، لا قدر الله وقع فيها لانسوندي، ما لو سابور بومبي ما غيكونش عنده لاكسي باش يدخل حتى لداخل، وغادي يعني خاص يكون الروبيني على الاكستيريور ديال على الباب على برا ديال لا سال بوليفالونت ولا سميتو. عاد فاش يعني هاد لي كونديسيون خصنا ناخذهم اون كونسيديراسيون.
وتنحاولوا نحطوهم عاوتاني في ابرو بروش قراب لي كاج ديسكالي. يعني هذا حتى هو بارمي لي كونديسيون اللي عندنا. و لو كونديسيون لو بليز امبورطون، يعني الشرط المهم في هادشي كامل، هو خاص شاك زون خاصها تبروتيجا بهذوك بهذاك الروبيني دانسوندي ارمي. وبالتالي عندنا لي زون داكسيون ولا لي زون لا زون دانفلونس دو شاك روبيني دانسوندي خاصها توصل لينا لاي بوين في البروجي، يعني سورتو في لا سيرفاس انتيريور ديال البروجي. هذا النقطه المهمه. النقطه المواليه اللي ممكن نتكلموا عليها هما لانتر ديستونس اونتر لي ريا. يعني لانتر ديستونس اونتر لي ريا تنحاولوا نريسبكتيو لا ديستونس. الا كانت عندنا لي ريا ديامتر نومينال 40 ما خاصناش نديباسيو 50 متر لينيير اونتر لي دو روبيني دانسوندي سكسيسيف. الا كانت استعملنا لو ديامتر نومينال 20 في هذه الحاله لا ديستونس ماكسيموم ما يمكنش ديباسيو 30 متر لينيير. عندنا هاد لي دو كونديسيون تنلعبوا عليهم. ولا كانت عندنا ديامتر نومينال 25 تنخدموا ب 25 مثلا. هذا غير انفورماسيون اون بليس. المهم بالنسبه لي ديامتر دي كاناليزاسيون اليمونطون لي ريا نريسبكتيو هاد لو طابلو. هاد لو طابلو اش تيشرح لينا؟ تيشرح لينا عندنا الكاناليزاسيون تيعطيونا هنايا البروميي كولون ديالو في ديامتر تيعطينا ديامتر نومينال. دوزيام كولون ديال كاناليزاسيون خدينا غير اتيتر ديكزومبل، يعني نقدروا نستعملوا تي اف جي، نقدروا نستعملوا اي برودوي اخر عاوتاني من غير تي اف جي. المهم خدينا غير هذا اتيتر ديكزومبل، خدينا التي اف جي اللي كوريسبون ديامتر نومينال 40، خدينا الديامتر نومينال 40 49. هنا 50 خدينا 50 60 65 خدينا 66 76 80 خدينا 80 90. هادو بالنسبه لي ديامتر نومينال ديال كاناليزاسيون. اللي هنايا لو نومبر ديال لي ريا، الا كنا استعملنا لو ديامتر نومينال 20 ديال لي ريا ديامتر نومينال 20 خاص لو كاين هنا ال 20 وكاين ال 25 وال 40. بالنسبه لل 20 قل من 4، يعني بين 1 2 3 4 لي روبيني دانسوندي ديال ال 20 ممكن نستعملوا ليهم ديامتر نومينال 20 وبالتالي ال 40 ولا تي اف جي ديامتر 40 49. الا كان قل من 8 يعني نديرو حنا 5 لي ريا ديال 20، 5 لي ريا ديال 20 داخل هنا في هذا الانترفال هذا. وبالتالي لو ديامتر نومينال ديال كاناليزاسيون هذاك الترونسون اللي غي اليمونتي ليا ديك 5 لي روبيني دانسون دي ارمي خاصو يكون الديامتر ديالو 50 60. ولا لنفرض عندنا نديرو حنا 10 يعني فتنا 8، وبالتالي داخلين حنا لهاد الانترفال هادي قل من او يساوي 21، وبالتالي داخلين حنا في هاد الانترفال. هاد الانترفال لو ترونسون كي اليمونت هاد 10 اللي تكلمنا عليهم 10 روبيني دانسون ديال 20 خاصو يدوز بالديامتر 66 76 انسي دو سويت. يعني بالنسبه ل 25 سي لا ميم شوز عاوتاني. الا قل من 2 عندنا 2 ممكن ندوزوهم غير بال 40 49 تي اف جي 40 49 ولا ديامتر نومينال 40. الا كانت قل من 4 نديرو حنا 3 لي روبيني تنستعملوا 50 60. كانت عندنا حتى 4 ممكن نستعملوا 50 60. هنا قل من 12 ولا قل، يعني هنا تنستعملوا 66 76. فوق من 12 روبيني تنستعملوا 80 يعني فوق من 12 يعني كلكو سوا لو نومبر ما عندناش مهم، ماشي مهم لو نومبر اكثر من انه المهم انه يكون فوق من 12. فوق من 12 تنستعملوا 80 90. سي لا ميم شوز بالنسبه للديامتر نومينال 40 قل من 2، يعني بالنسبه لل 40 الا كنا نستعملوا ديامتر نومينال 40 روبيني دانسون ديامتر نومينال 40 قل من 2 عمرنا ما تنستعملوا الديامتر 40 49 في لي ريا ديال 40. هذه هي مخلينا خاويه، وبالتالي من 2 تنستعملوا 50 60. قل من 6 تنستعملوا 66 76. فوق من 6 تنستعملوا 80 90. هادو بالنسبه للكاناليزاسيون. هنا باش نفهموا هاد القضيه ديال ابليكيو هاد الطابلو ديال الكاناليزاسيون غادي نشوفوا هاد ليكزومبل. هاد ليكزومبل حي، يعني خدينا واحد لاكوب فيرتيكال ديال واحد ليموبل ايطابليسمون غوسيفون بيبليك افيك سو سول مثلا، ولا ايموبل افيك سو سول بحال لو كان اللي كنا تكلمنا عليه قبل.
هاد الشيما سينوبتيك الا لاحظتوا كاين واحد الريزو اونتري ميكس بلو، هو هذاك ستا الريزو ديال لاليمونطاسيون ديال لو بوطابل. مثلا جبنا عندنا كونتور مثلا هنايا، جبنا لاليمونطاسيون ديالنا من هذاك الريزو، خدينا واحد لاديكسيون اللي غنعمروا بها لاباش. عندنا لاباش عندنا في السوسول غنعمروا لاباش. هاد الريزو هو مشى لينا فيغ لا ديستريبيسيون ديال لو بوطابل، ما تيهمناش هاد الريزو، اللي تيهمنا فيه هو هاد البرونشمون هذا صافي. جبنا هنايا لاباش، عمرنا لاباش. هاد لاباش كاين هذا سوربريسور، هاد السوربريسور عنده دو بومب. ليسونسيال كاين هاد الريزو بتري انتيرومبو روج، هو لو ريزو دانسوندي، ريزو دو بروتيكسيون دانسوندي. تي اليمونتي ليا كاع عنده دي زونتين. هاد لي زونتين شاك اونتين تي اليمونتي ليا بهم لي ريا، واخر ريا هو هذا اللي خاصو يتبرونشي مع هاد المانومتر والاونتي بيلي. دائما لو اخر ريا ولا دوك لو ريا لو بلو ديفافورابل تنديرو فيه لونتي بيلي وتنديرو فيه مانومتر. علاش؟ باش توجور هاك المانومتر تيحسب لينا لا بريسيون، واش تنريسبكتيو لينا لا بريسيون، حيت هما لا بريسيون خاص تكون فيه 2.5 بار، وبالتالي خاص يكون واحد 25 متر كولوندون اللي خاصو يكون فيه اللي غادي تطلع، ممكن تطلع من هنا. لونتي بيليي لو رول ديالو بور لا ديستريبيسيون فيرتيكال، دائما في لا ديستريبيسيون فيرتيكال تنستعملوا لونتي بيليي، و بور غاردي لا بريسيون كونستانت اي روجتي لير سوبليمونتير، تنروجتيو هذاك لير اللي تيكون فيه زايد يعني بزياده. ليسونسيال لاحظتوا واحد القضيه، ان كاين هذا الترونسون الاول سميناه تي 1، الترونسون الثاني سميناه تي 2 تي 3، وكاين تي 4، وهذا هو تي 5. بالنسبه للتي 1 الديامتر ديالو 40-49، حيت واحد عندك تي 1 و تي 2 بجوجهم 40-49 بحال كيف سبق لينا هنا في الطابلو. عندنا الديامتر نومينال اللي استعملنا بعدا هنا، الديامتر نومينال شنو هو 25. نرجعوا للطابلو، الديامتر نومينال ناخذ بنا 25 واحد جوج تل جوج جوج روبيني دانسوندي ارمي تنستعملوا 40-49. داكشي اللي درنا هنايا ها هو 40-49 في هاد الترونسون الاول والثاني. يعني هاد الترونسون الثاني ممكن ياليمونتي ليا جوج. هنا في 3 و4 لاحظتوا 50-60 يعني داكشي اللي درنا حنا في الطابلو الاول. هاد الطابلو يعني 3 و4 ان توصل حتى 4 50-60 تي اف جي ديامتر 50-60. داكشي اللي درنا. بالنسبه للخمسه درنا 66 يعني هذا الشيء اللي كاين اللي تكلمنا عليه هنايا. النقطه المواليه اللي غادي نحاولوا نتكلموا عليها هو لا نوت دو كالكول ديال لا باج دانسوندي. هنا غادي ندخلوا لا نوت دو كالكول كيف نحدوا الفوليوم ديال لا باج دانسوندي. اول نقطه غادي نتكلموا عليها هو لو نومبر ديال لي ريا ا بروندر اون كالكول، حيت لو نومبر دي ريا ا بروندر اون كالكول راه ماشي هو لو نومبر دي ريا ديال اللي عندنا في البروجي. مثلا عندنا 50 ما يمكنش ناخذوا 50 فوا لو ديبي انيتير غنعرفوا لو ديبي نيسيسير اللي غادي غناخذوه من الريال، لا. حيت ملي غادي توقع العافيه مثلا لانسوندي في واحد البروجي كبير غادي توقع في واحد لوندروا، ما غاتوقعش في كامل غيتشعل بالعافيه، وبالتالي تناخذوا ماكسيموم على حساب لو نومبر. مثلا على حساب سولون لا ريغل R5 مثلا لاحظتوا هنايا سولون لا ريغل R5 دو لابساد la source doit être capable d'alimenter pendant 20 minutes simultanément la moitié des RIA de l'installation avec un minimum de 2 et un maximum de 4 RIA. مثلا هنا خاصنا l'alimentation اللي لا سورس داليمونطاسيون ديال البروتيكسيون دانسوندي. مثلا خدينا لاباش، هاد لاباش خاصها تاليمونتي لينا لا مواتي ديال لي ريال. لنفرض عندي انايا 10 لي ريال في البروجي، 10 لي ريال البروجي شنو هما لا مواتي ديالهم؟ هو 5. خاصها تاليمونتي لينا 5 بحيث ان هذاك لو نومبر اللي غنحصلوا عليه خاصو يكون بين 2 و 4، وبالتالي لو 2 هو المينيموم و 4 هو الماكسيموم. يعني انايا غناخذ 4، غندير الكالكول على اساس 4 هي عندي 10، ولكن 10 لي ريال غادي نستعمل الكالكول ديالي بوغ ديمونسيونمون ديال هاد لاباش
بربعة. لنفرض عندي انايا 7 ولا 6، نديرو حنا 6 لي روبيني دانسوندي، لا مواتي ديالهم شحال؟ 3. غادي ندير الكالكول على 3 جات بين 2 و 4، غنخدم ب3 انسي دي سويت. دابا هذا هو لاسيس اللي كاين، يعني لو نومبر دو ريا دون لانستالاسيون عندنا بين 2 و 4، لو نومبر دو ريا بوغ لو كالكول خدمنا 2، هنا بين 5 و 6 خدمنا 3، بين 7 اي بلس خدمنا ب4. دابا حنا خدينا هاد لي زانترفال هكا بوغ فاسيليتي لو كالكول. Supposons qu'on a 5 RIA de diamètre nominal 25 dans l'installation. Donc, on prend le débit de 3 RIA diamètre nominal 25 pendant 20 minutes afin de déterminer le volume de la vache. يعني هذا هو لاستوس اللي كنا تكلم. عندنا 5 لي ريا، 5 داخلين في هذا الانترفال الثاني، يعني عندنا 5 لي ريا يعني غنستعملوا 3 غادي نضربوها في لو ديبي ديال لو ديبي اونيتير ديال هاد لي ريا ديال ديامتر نومينال 25 وغادي نضربوها في 20 مينوت. خاصنا غير لو ديبي يكون باغ مينوت، يعني لتر باغ مينوت مثلا. دابا هنا اللي ناقصنا هنايا في هاد لي دوني هو لو ديبي اونيتير ديال لو نومبر معروف، و لا ديوغي اللي غادي ناليمونتيو بها سميتو لو ريزو ديالنا معروفه هي 20 مينوت. بقات لينا غير لو ديبي اونيتير ديال هاد لي ريا، خصنا نعرفوهم، غنعرفوهم ان شاء الله. لو ديبي اي لا بريسيون سولون لو ديامتر نومينال دي ريا هو هذا. يعني هنا كيف تتشوفوا هنايا عندنا ديامتر نومينال، كاين ديامتر نومينال 20 وكاين 25 وكاين 40. 20 هو 19.6 وال 25 هو 25.8 وال 40 هو 33.12. هذا تنهضروا على ليبيسور. المهم ما عليناش، عندنا هنا لا بريسيون مينيمال اون ريجيم ديكولمون. هاد لي بريسيون هما اللي خاصنا نكارديوهم في ملي غيبغيو يفيريفيو الريزون، خاصهم يلقاو هاد لي بريسيون في لي ريال بلي ديفافورابل. هنا لو ديبي مينيمال كوريسبوندون بالليتر بار مينوت ولا بالمتر كيب باغ اور. انا حاولت خرجتهم ديريكت بالمتر كيب باغ اور. هنا الا لاحظتي واحد القضيه بالنسبه لينا حنا خدامين ب 25 غنخدموا اما 55 لتر باغ مينوت ولا ناخذوا 3.3 متر كيبر. هذا هو لاستيس. الفوليوم دو لا باش دانسوندي بلو سامبل. عندنا حنا 3 لي ريا خدينا اون كالكول، خدمنا 55 حيت الديامتر نومينال اللي خدمنا به ب 25 55 فوا 20 مينوت عطاتنا 3300 لتر، ستادير 3.3 متر كيب اغوندي ا 10. علاش وصلنا حتى ل 10؟ زدنا تقريبا واحد 6.7 متر كيب. هاد 6.7 متر كيب بزاف على ولكن عندنا واحد كونديسيون. علاش نحترموا هاد القضيه؟ علاش درنا 10؟ حيت كار لا كاباسيتي دو لا باش ne doit pas être inférieur à 10 mètres cubes selon la règle R5 de l'APSAD. هذه عاطيها لابساد. لا ريغل ديال لابساد تيقول لك ما يمكنش دير واحد لاباش قل من 10، يعني من 10 وتطلع الفوق. لنفرض حنا درنا حنا كاع خديت واحد ليتود مثلا، هنا خديت واحد كونكلوزيون. خدمنا لو فوليوم دو كالكول دو 4 ريا، خديت انا لو ديامتر لي ريا لو بلو غران هو ديال ديامتر نومينال 40، وخدمت انا لو نومبر دو كالكول لو بلو الكبير هو 4. عندنا 4 لي ريا ديال ديامتر نومينال 40 بوندون 20 مينوت عطاتني يلاه 9.6 متر كيب، ستادير باقي ما وصلناش ل 10 متر كيب. وبالتالي يعني كيلكو سوا لو نومبر كيلكو سوا لو ديامتر نومينال ديال لي ريا تنستعملو. الا استعملنا غير 10 متر كيب في هاد لاباش راه حنا بخير، ما عندناش مشكل. غير هو ملي تنكونوا قراب ل 10 بحال مثلا خدمنا 9.6 متر كيب ما ناخذوش 10، ناخذوا 12 مثلا متر كيب. هنا غادي ممكن الا ديباسينا بواحد 2 متر كيب مثلا اون بليس مزيان من الاحسن. خدينا 12 مزيانه يعني ما، ولكن الا خدينا 10 راه ماشي غالطين. هذا هو النقطه اللي بغيت نتكلم عليها. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون. شكرا على الانتباه ديالكم، وتنتمنى يكون راقكم هذا الفيديو هذا ولا بروشان فيديو ان شاء الله. ميرسي اونكور اون فوا، الله يعاونكم.